لكن قد وجدت دراسة صغيرة تبحث في دور زيت السمسم في تقليل وتيرة وشدة السعال الحاد لدى الأطفال من عمر 2 إلى 12 سنة. ويجدر التنويه أن السمسم هي المادة الخام التي يتم تصنيع الطحينة منها، أن زيت السمسم قد ساهم في التخفيف من أعراض السعال، ولوحظ تحسن بسيط عند الأطفال بعد استخدامه لمدة 3 أيام متواصلة. والثوم يشتهر الثوم بخصائصه المضادة للفيروسات وللالتهابات. ويحتوي الثوم على مركب الأليسين الذي يكافح السعال بشكل فعال. ويعد الثوم من أفضل أنواع التوابل في المطبخ، ويمكن إضافته إلى أي أطعمة لمنحها مذاق متميز والحصول على الفوائد أيضا. التين المجفف يساهم في تخفيف حدة السعال. اللهم اشف كل مريض يا رب.